مضى ما مضى منك خيرا وشر، وظل الذي ظل طي القدر، وأنت على كل ما يزدهيك كثير التشكي كثير الضجر. كأنك في خيمة الأربعين تخلع أوتادها للسفر، وتجمع للدرب زاد المقل كفاف المنى وطويل السهر. على أن في قلبك المستفز جناحا يغالب أن يؤتسر، وفيك وإن لم تفه صيحة يطول مداها ولا يختصر. مضى ما مضى منك والقادمات تضيء قناديلها للكبر، رويدا تثقل تلك الخطى وتثلم شرة ذاك البصر. وشيئا فشيئا تحول الحياة شريطا بدأناه عند الصغر، حيادية غير بعض الهموم، رمادية غير بعض الصور. وأنت تعاصي وغيم السنين عليك لأمطاره منهمر، وكم ذا تكابر والأربعون ذرا كل ما بعدها منحدر. أأوجع من أن يضج الحنين بقلبك حتى لبؤس غبر، وأنك يا أقلق المتعبين ترى خالي البال حد البطر، وأنك تضحك للمبكيات وأنك تصفو برغم الكدر. وماذا سوى هذه البارقات يرى منك إذ يلتقيك البشر؟ على أن أوجع كل الهموم أن نألف الهم حد الخدر، وذروة مأساتنا أننا نسر ولكننا لا نسر. وليس لفضل لنا محمد وليس لذنب لنا مغتفر. مضى ما مضى غير أن الحياة لها فيك رأي بعيد النظر، فإن بذرتك سنون مضت فأنت لما بعدها مدخر. وإن جرحت منك ما لا يرى صروف زمان كثير الغير، فيا طالما جردتك الهموم فكنت على الموت موتا ذكر. ويا طالما دق مرمى خطاك على هدأة الليل حتى اقشعر، وإذ كنت تعبر كان الغفاة يرونك جرحا كبيرا عبر. كأن حلم مر لولا الصباح تشعشع أضواؤه في الخثر، وينتصر الفجر تطوي الجناح على نازف في الضلوع انتصر. كذا أنت مستشهد مهمل ولكنه عمره ما كفر. مضى ما مضى لا نهتك النهاة ولا آمر حيث تسعى أمر، مروءتك العلمت وحدها مسارك والأمنت من عثر. يكحلك الفجر حيث انفطر وتعتمر الليل حيث اعتكر، وتبدو أنيسا لكل الحتوف وتبدو أليفا لكل الغرر، وتسعى إلى الحيف أنا أناخ وتحتمل الوزر أنا وزر. ويشتجر الغيظ في جانحيك بلى كل غيظ له مشتجر، ولكن غيظك صعب المراس له بين كل الخلايا شرر. وتعلم أنك جئت الحياة كثير التحدي قليل الحذر، وأنك والدهر حرب عليك. جررت على النفس ما لا يجر، أجرت الذي عمره لم يجر، وأهدرت ما عمره من هدر. وشابكت حتى دميت وحتى تركت على كل وجه أثر. ويا طالما لعقت مرة دماك فألفتك منها أمر، بلا عبرة كنت حتى الجنون تناهى ولا ما نهتك العبر. نذرت لكل زمان دماك فقل لي زمانك ماذا نذر، وهل سأل الماء في راحتيك عمير الذي يستقي أم عمر؟ وهل كنت يوما سوى ما تشاء، وهل شئت إلا الذي لا يقر؟ مفارقة أيها المبتلى بأن لا يفاد وأن لا يضر، مفارقة أن تكون الطويل وكل أياديك تشكو القصر، مفارقة أنك المبتدى وأن جميع الرزايا خبر. بلحمك دثرت عري العراة وتعرى فتبقى بلا مدثر، وتسقي دما أي جدب ألم
وجرحك من نخوة ما زخر. وتظمى فتستاف كل الرمال ولا ورد حتى ظماك اعتذر. مكابرة تفعل لا يطاق ولست على فعله مؤتجر. مكابرة صنت ما لا يصان وبذرت ما لم يبذر بشر. مكابرة أيها المقتفي رداه كأن المنايا وطر. وها أنت أتعبت كل الدروب وها أنت ألهبت كل الغمر. وها أنت صاحت بك الصائحات وشدت على كل قوس وتر. تحيرت في رهج الحادثات ماذا تبقي وماذا تذر. وهبك اتقيت جميع السهام فمن سهم نفسك أين المفر. وتبقى ونفسك نفس الكريم لها حين تزجرها مزدجر. بلى كل ما تنزل النازلات تحمله الأرض بردا وحر. وفي الموت صبر وأما على سواه فمستضعف من صبر. وما كل برق تجلى أصاب ولا كل غيم تدلى مطر. فيا حرقة ما لها منتهى ويا قلقا ما له مستقر. بذرنا وهذا أوان الحصاد وكل امرئ حاصد ما بذر. وليس لنا مطمع باليجيء ولا نادمين على ما بدر. ولا قائلين لما فاتنا تمهل ولا نادبين القدر. ولكننا نرقب الذاهبات وألف الذكار لنا يحتضر. فيا دوحة صوحتها الرياح فلاحت كما لا يلوح الشجر. خرافية هائلا جذعها ولا غصن لا ورق لا ثمر. ولكن تبزل فيها اللحاء وأطلع من كل شرخ قمر. لك الله كم تمنحين الحياة ويرميك بالعقم أعمى بصر.